أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن قصة سيدة من أبطال ثورة التحرير في الجزائر، الشهيدة يمنى الشايب أو زليخة عدي. اتولدت 7 مايو 1911 من أسرة ثرية من كبار ملاك الأراضي، وعاشت كغيرها من العائلات الجزائرية تحت نيران الاستعمار الفرنسي الغاشم من ظلم وجهل ومرض مسلط على رقاب الجزائريين دون تمييز. هذه البيئة والمناخ المحيط بيها خلى زليخة تفكر في الذهاب والانضمام للثوار في الجزائر في الجبال، لكن فكرت في فكرة تانية: تكوين خلية سرية تكون مهمتها توعية أهل قريتها وحثهم على مساعدة الثوار وعدم الوشاية بيهم، وجمع الأدوية والمؤن والأموال وتوصلها للثوار. وكانت بتجمع الأدوية والمؤن في مدينة شرشال غرب الجزائر وضواحيها، وانتشر نشاطها بعد كده ليشمل أماكن أوسع وأكبر. وكانت على صلة كبيرة بالثوار في الجبال، وكانت محل ثقة بالنسبة لهم، وكانت في قمة الذكاء، وكانت صاحبة الفضل في إفشال مخطط لاصاص القائم على تحريض أهل القرى والمدن على الثوار لكسر شوكة الثورة الجزائرية. عام 1957 استشهد زوجها العربي عدي بعد أن تم اعتقاله وتصفيته دون محاكمة. بعد استشهاد جوزها رفضت زواج ابنها أو أنه يكمل حفل زفافه، وطلبت منه انه ينضم للثوار في الجبال، وفعلا انضم للثوار واستشهد في نفس السنة عام 1957. فقررت هي مواصلة النضال والجهاد بكل إصرار وشجاعة، وتم تعيينها على رأس خلية جبهة التحرير في شرشال خلفا للقائد علوي بالقاسم. وبعد اكتشاف أمرها والقبض على خلية جبهة التحرير بعد ما قامت بأكثر من عملية، فرت إلى الجبال وانضمت للثوار في الأعمال العسكرية، وقامت بأكثر من عملية ناجحة ضد الاحتلال الفرنسي. كبد الاحتلال الفرنسي خسائر كبيرة في الأرواح والمنشآت العسكرية، وبعد رحلة نضال استمرت لسنوات في التوعية وجمع الأموال والأدوية، وكمان شاركت في الأعمال العسكرية. شاء القدر أنها تقع أسيرة، بالتحديد 15 أكتوبر 1957 في يد القوات الفرنسية بعد عملية تمشيط واسعة استهدفت الجبال. تعرضت لأبشع أنواع التعذيب لمدة 10 أيام. تم ربطها في شاحنة عسكرية وسحلها في الشوارع وتعذيبها أمام الملأ، وكانت تصرخ في الناس اللي موجودة وتقول: يا الإخوة اطلعوا للجبال، اطلعوا للجبال، أي انضموا للثوار، انضموا للثوار. يا الإخوة كونوا شهداء على ضعف الكيان الاستعماري الذي سلط جنوده وأسلحته ضد امرأة واحدة. وفي 25 أكتوبر 1957 تم إلقائها من طائرة عسكرية حية لترحل شهيدة عن عمر يناهز 46 سنة. المفاجأة: خلال 27 سنة لم يتم العثور على جثتها لحد سنة 1984. تذكر أحد الفلاحين أنه وجد جثة سيدة مهشمة على الطريق، وقام بدفنها في شهر أكتوبر 1957، أي بعد 27 سنة. وبالتنقيب عن رفاتها تم التوصل لبقايا عظامها وبقايا الملابس اللي تم إعدامها بيها. رحم الله الشهيدة يمنى الشايب زليخة عدي.